السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو اللي تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ليتود دو لا كونكافيتي ديون كورب. غادي نتبعوا معايا فيكم في هاد الاشكال هادو. خديت هنا واحد الخمسه تاع النواع تاع لي كورب. غادي نتبعوا معايا فيكم تبعوا معايا في هاد لا كورب هادي. اذا عندي واحد الاف، نفترضوا بان لا كورب تاعها دايره بحال هكا. غنمشي لواحد البوان هنايا، ودوك ديك البوان نسيبوزي بان اف راه ديريفابل على تو لي بوين. دونك غتكون ديريفابل في هذا البوين. دونك الا كانت ديريفابل غتكون عندها واحد طونجونت. دونك طونجونت في هذا البوين يكون شي حاجه بحال هكا. مزيان، نمشي في المثال هذا البوين هذا. دونك بويسكو اف ديريفابل، دونك في ديك البوين سي دو اف غيكون ادمي واحد طونجونت، غادي يكون شي حاجه بحال هكا. عاوتاني في هذا البوين هذه الطونجونت غادي يكون بحال هكا. ونفترضوا في هذا البوين هذه طونجونت غادي يكون بحال هكا. دونك سي دو اف هو اللي بالزرق ولي طونجونت هما هذوك اللي بالاحمر. دونك اش كتلاحظوا على السي دو اف؟ ديما هو اللي الفوق. دونك سي دو اف ديما هو اللي او دوسو. صافي، في هذه الحاله كنقولوا بان لا كورب تاع لا فونكسيون اف اي كونفكس. مزيان، غنمشيو لهاد الحاله هادي. دونك اف هنايا غناخذوا واحد لا فونكسيون اللي هي ديريفابل. غنمشي لهاد البوين هادي في المثال. دونك بويسكو لي ديريفابل، دونك سي اف في ديك البوين غيكون ادمي واحد طونجونت غيكون بحال هكا مماس. مزيان، في هاد البوين هادي عاوتاني غيكون عندنا مماس. عاوتاني طونجونت غيكون داير شي حاجه بحال هكا. ونفترضوا الا كان داير في هاد البوين هادي غيكون طونجونت داير بحال هكا. دونك اش كتلاحظوا عاوتاني هنا؟ كتلاحظوا بان السي دو اف راه ديما اون دوسو دو سي طونجونت. في هاد الحاله كنقولوا بان السي دو اف راه كونكاف. نعاود، ملي كيكون السي دو اف ديما هو اللي الفوق، ديما هو اللي او دوسو، اش كنقولوا بان السي دو اف اي كونفكس. وملي كيكون لتحت، ملي كيكون اون دوسو كيكون لتحت، كيكون هو ديما لتحت. في ديك الحاله كنقولوا بان السي دو اف راه كونكاف. بمعنى اخر، بطريقه اخرى، الا كان المنحنى كيشوف الفوق راه كونفكس، كان كيشوف لتحت راه كونكاف. تبعوا معايا هنا، تبعوا معايا في هاد الثلاثه الاخرين، هذا وهذا وهذا. غنمشي لهاد البوين هذا، غادي نمشي ننشئ طونجونت غيكون داير شي حاجه بحال هكا. في هاد البوين هادي طونجونت غيكون داير بحال هكا. مزيان، دونك هنا كي داير في هاد البلاصه من المسطره لهاد الجي، من هاد البوين لهاد الجي، من اخر في هاد الانترفال هذا. اش كتلاحظوا بان السي دو اف ديما هو اللي لتحت، ديما اللي هو اللي اون دوسو. دونك في هاد الحاله من هنا في هاد الانترفال كيفاش غيكون السي دو اف؟ واش كونفكس ولا كونكاف؟ غادي يكون كونكاف. مزيان، علاش؟ لانه هو اللي ديما لتحت. ديما سي دو اف اي اون دوسو دو سي طونجونت. دابا غنمشيو لهنا من المسطره لهاد الجي، نمشي ننشئ. في هاد الحاله يكون هو الطونجونت، وفي الطونجونت في هاد الحاله يكون بحال هكا. دونك من المسطره لهاد الجي اش كتلاحظوا بان السي دو اف ديما اللي هو اللي او دوسو، او اللي او دوسو هو اللي الفوق. دونك في هاد الحاله اش غيكون؟ غادي يكون السي دو اف كونفكس. من هنا لهنا كي داير هنا كونفكس وهنا كونكاف. مزيان، اش كتلاحظوا في هاد البوين هادي؟ في هاد البوين السي دو اف ترافيرسا سا طونجونت هنا. اذا هنا ديما اش كتلاحظوا؟ السي دو اف بحال دابا هنايا في هادو السي دو اف ما كيقطعش طونجونت، ديما كيخليه في واحد الجهه، كيخليه الفوق ولا لتحت. هنا ديما كيخليه الفوق وهنا ديما كيخليه لتحت. في هاد البوين هادي اش وقع للسي دو اف؟ السي دو اف ترافيرسا قطع طونجونت هو هذا. اذا في هاد البوين هادي معنى اخر السي دو اف منشا هنا كان كونكاف وهنا ولا كونفكس، مشى من كونكاف لكونفكس، ويقدر نقولوا من كونفكس لكونكاف. هاد البوين هادي ملي السي دو اف كيترافيرسي كيقطع سا طونجونت، في ديك البوين كنسميوها بوين دانفليكسيون. عاوتاني هنايا كان كونفكس. في هاد البوين هادي، في هاد البوين السي دو اف ترافيرسا طونجونت هو هذا اللي بالاحمر. اذا هاد البوين غنسميوها بوين دانفليكسيون. عاوتاني هنا في هاد الحاله هنايا
من اليسار على الجي كي داير سي دو اف. سي دو اف راه كونكاف علاش انه كيشوف لتحت. وهنايا من هاد البوان على الجي كي داير سي دو اف. سي دو اف كونفكس، ولكن في هاد البوان سي دو اف ترافيرسا قطع سا طونجونت، قطع الطونجونت في هاد البوان. اذا غنسميو هاد البوان راه بوان دانفليكسيون. مزيان، هادشي هو اللي واقع في ديك هادشي اللي قلت لكم دابا هو اللي كاين في الديفينيسيون. اذا هنا قالنا في الديفينيسيون سوا اف اون فونكسيون ديريفابل سور ان انترفال et si f sa courbe représentative dans un repère. قالوا لنا on dit que la courbe C de f est convexe sur I فوقاش si elle est entièrement située au-dessus de chacune de ses tangentes. كنقولوا راه convexe ملي كيكون ديما هو الفوق، ديما كيكون فوق من لي طونجونت. وي واش نقرا عاوتاني في الديفينيسيون الثاني on dit que la courbe est concave فوقاش sur I si elle est entièrement située en dessous de chacune de ces tangentes. ملي كيكون سي دو اف ديما من اخر ديما مولي لتحت ولي تونجونت ديما كيخلي لي طونجونت الفوق، كنقولوا بان سي دو اف راه كونكاف. on dit que le point n واحد البوان كنقولوا عليها est un point d'inflexion de la courbe C de f فوقاش si on aime زعما في ديك البوان la courbe C de f traverse sa tangente. مزيان، دابا السؤال هو كيفاش غنعرف واش واحد لا فونكسيون سي دو اف تاعها كونفكس ولا كونكاف، ولا واش عندنا واحد البوان دانفليكسيون قبل ما نكونستروي هادشي. هذا هو الهدف تاع هاد لا بروبوزيسيون هادي. اذا حيت ليتود تاع لا كونكافيتي قبل بعدا ملي كيقولوا لنا في لا كيسيون ايتودي لا كونكافيتي راه ماشي مونطري بانها كونكاف، بحال ملي كيقولوا لنا ايتودي لا باريتي. اذا ملي كيقول لك كيعطيك واحد لا فونكسيون كيقول لك ايتودي لا باريتي، راه ماشي كيقول لك مونطري راه بير، كيقول لك ايتودي واش هي بير ولا امبير. ميم شوز هنايا ملي كيقول لك في لا كيسيون ايتودي لا كونكافيتي زعما درس واش سي دو اف واش هو كونفكس ولا كونكاف. نمشيو لا بروبوزيسيون. لا بروبوزيسيون قالوا لنا سوا اف عطاونا واحد الاف مالها يون فونكسيون دو فوا، من بعد غنشوفوا علاش قالوا لنا دو فوا ديريفابل سور اي. اذا لا بروميير بروبوزيسيون قالت لنا بان سي دو اف راه غادي يكون كونفكس سور اي فوقاش سي سولمون سي عندنا ليكيفالونس فوقاش سي بور توت اكس ابارتيان اي ملي كتكون لا دوزيام ديريفي بوزيتيف. اذا هنا خص تكون هذيك اف بريم اف سكوند خصها تكون بيان ديفيني. من اخر خص تكون لا فونكسيون خصها تكون ماشي ديريفابل، خصها تكون دو فوا ديريفابل. من اخر خص تكون اف ديريفابل وخص تكون اف بريم حتى هي ديريفابل. اذا هنايا لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان واحد سي دو اف راه غادي يكون كونفكس على واحد لانترفال فوقاش ملي كتكون لا دوزيام ديريفي اف سكوند كتكون بوزيتيف بور توت اكس ابارتيان اي. حيت ملي كنقولوا كونفكس ولا كونكاف ضروري خصنا نزيدو سور اش من انترفال فوقاش ملي كتكون لا دوزيام كنقولوا راه كونفكس ملي كتكون لا دوزيام ديريفي بوزيتيف على داك الاي بور توت اكس ابارتيان اي. لا دوزيام بروبوزيسيون سي دو اف كيكون كونكاف sur I si seulement si فوقاش ملي كتكون لا دوزيام ديريفي نيجاتيف. مزيان، دابا غنمشيو لو بوين دانفليكسيون. فوقاش غنقول بان واحد البوين ان دابسيس ا يدو كوردوني بيان سور غيكون اف دو ا فوقاش هادي غادي تكون بوين دانفليكسيون. عارفين دابا شنو هي بوين دانفليكسيون ياك؟ هي ديك البوين فين سي دو اف كيترافيرسي سا طونجونت. اذا واحد البوين دابسيس ا يدو كوردوني اف دو ا غادي تكون بوين دانفليكسيون دو سي دو اف فوقاش عندي ليكيفالونس ولا عندي سي سولمون سي فوقاش ملي تكون اف بريم اف سكوند اودي ملي تكون اف سكوند سانون
اون ا. بمعنى اخر ملي تكون اف سكوند دو ا ايكال زيرو، واشنو اخر؟ وتكون هاد اف سكوند كتشونجي دو سين في ا. بمعنى اخر اي اف سكوند هنايا هادي الحاجه الاولانيه، والحاجه الثانيه خص تكون اف سكوند شونج دو سين اون ا. معنى اخر ملي توصل لا كتشونجي، الا كانت قبل بوزيتيف خصها تولي نيجاتيف، والا كانت نيجاتيف خصها تولي بوزيتيف. معنى اخر شونج دو سين دو باغ اي دوطخ دو ا. مزيان، ندوزو لابليكاسيون. في لابليكاسيون قالوا لنا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور ار بار، عطاونا دي دو اف هي ار، وعطاونا اف دو اكس، عطاونا بولينوم دو دوغري 3 x à la puissance 3 moins 3x carré plus 2x moins 5. مزيان. قالوا لنا اول حاجه étudier les variations de la fonction f. دونك باش نيتيدي لا فارياسيون غنستعمل لا فونكسيون ديريفي، غنستعمل اف بريم. وقبل ما نستعمل اف بريم بعدا خصني نمونطري بان اف راها ديريفابل. دونك اون اف يتينا شنو؟ ايتان بولينوم. دونك اف غادي تكون ان فوا ديريفابل، غادي تكون ديريفابل ما لا نهايه من المرات. دونك اف مالها اي. انا محتاج غير ردوا معايا في السؤال الثاني، حيت ما غادي نكالكوليو اف سكوند، غادي نكالكوليو اف دو بريم اف سكوند. دونك هنا محتاج غير خصها تكون غير اف دو فوا ديريفابل. دونك اف اي دو فوا ديريفابل سور دي دو اف اللي هي دونك سوا واحد الاكس ابارتيان الار اللي هي دي دو اف. اون اف بريم دي اكس شنو كتساوي؟ دونك لا ديريفي تاع اكس على بيسونس 3 هي 3 اكس كاري، لا ديريفي تاع موان 3 اكس كاري هي موان 6 اكس، لا ديريفي تاع 2 اكس هي 2، ولا ديريفي تاع موان 5 هي 0. دونك قالوا لنا ايتوديو لي فارياسيون. دونك باش نيتوديو لي فارياسيون تاع اف خصني نيتوديو لو سين تاع هاد. مزيان. دابا السؤال هنا واش بان لكم شي حل ولا ما بانش لكم؟ الا ما بانش لنا خصنا نمشيو نديرو دلتا. واش بان لكم هنا شي حل؟ شي عدد نعوض به اكس ونلقى زيرو، من اخر نقلبوا على ان زيرو، ولا اون غاسين تاع هاد البولينوم دو دوغري 2. دونك او موان زا ما خدامينش. الا خدينا 2 الا خدينا 2 شحال تعطينا هنا؟ 2 ما خدامش. علاش؟ لان تعطينا هنا نشوفوا 3. دونك نمشيو نديرو دلتا. قلنا دلتا لو ديسكريمينون تاع هاد البولينوم ولا تاع هاد البينومات ولا تاع الترينوم. اذا هو بي كاري اللي هي موان 6 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي 3 فوا سي اللي هي 2. دونك هادي شحال عطاتنا؟ عطينا 36 موان 24 شحال عطينا هادشي؟ مزيان. دونك هاد ديسكريمينو راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك اشنو؟ دونك دونك 3 اكس كاري موان 6 اكس بلس 2 ايكال 0. سي سولمون سي فوقاش سي اكس ايكال و اكس ايكال. غتكون عندنا هاد ليكواسيون ادمي دو سوليسيون. دونك سي اكس ايكال موان بي اللي هي موان 6 بلس الراسين دو دلتا على 2 زا اللي هي 2 فوا 3، اولا موان بي اللي هي موان 6 موان الراسين دو دلتا
سور اشنو سور دوزا اللي هي دو في 3. مزيان. دونك غتعطينا هي 6 بلوس الراسين 12 على شحال عطينا هادشي على 6. هادشي اكس ايكال و اكس ايكال 6. مزيان. نخليو هادشي بحال هكا. دونك نحاولو نكملو هنا. دونك اشنو مزيان. دونك فوقاش هادي غتكون ايكالا زيرو، فوقاش اف بريم غتكون ايكالا زيرو. اف بريم هادي هي اف بريم، اف بريم يتيكالا زيرو، سي اكس يتيكالا الراسين ولا هذا. هنا خصنا نرتبوهم فين هو الصغير وفين هو الكبير. باين هو هذا الصغير وهذا الكبير، علاش لان نقصنا منه وهذا زدنا. دونك لي راسين هادشي كامل سور 6. هذا الراسين الاولاني والراسين الثاني هو 6 بلس الراسين. مزيان. اشنو كنديرو هنا اونتر ولا هنا اونتر لي راسين كنديرو موان لو سين دو ا. عندنا هي 3. دونك غنديرو هنا الموان. السين تاع 3 هو بلس. هنا غنديرو موان، هنا غنديرو بلس. مزيان. دونك اف كي دايره اف بريم بوزيتيف، دونك لا فونكسيون غتكون ستريكتومون كرواسونت. هنا غتكون ستريكتومون ديكرواسونت وهنا غادي تكون ستريكتومون كرواسونت. دونك هادو هما لي فارياسيون تاع اف. هنا غنديرو لا ليميت في موان لانفيني. دونك هنايا لا ليميت في موان لانفيني. شنو هي لا ليميت في موان لانفيني تاع هادي؟ دونك هنا غنهزو غير لو مونوم دو بلو دوغري اللي هي اكس لا بيسونس 3. لا ليميت في موان لانفيني هي موان لانفيني لا بيسونس 3 اللي هي موان لانفيني. لا ليميت في بلس لانفيني هي لا ليميت تاع اكس لا بيسونس 3 اللي هي بلس انفيني. مزيان. اشنو غندير هنايا؟ هادي غنسميه ا وهذا غنسميه بي. دونك اش غنحط هنا؟ غنحط اف دو ا وهنا غادي نحط اف دو بي. مزيان. دونك سالينا مع الفارياسيون تاع لا فونكسيون اف. دونك راها من الموان لانفيني لا راها ستريكتومون كرواسونت، من ا لبي راها ستريكتومون ديكرواسونت، ومن بي بلس لانفيني راها ستريكتومون كرواسونت. دونك حنا ايتودينا لي فارياسيون تاع اف. دابا غندوزو الاف الدوزيام كيستيون. اذا سوا واحد الاكس ابارتيال ديالو اف اللي هي ار. قلنا اف سكوند دو اكس شنو كتساوي هادي؟ هي غنمشيو لاف بريم دو اكس. دابا هنا شحال من مره ديريفيت مره واحده، غنعاود نديريفي المره الثانيه. اشنا هي اف بريم؟ اشنا هي اف بريم؟ اف بريم هي هادي دونك غنمشي لاف بريم. هذه هي اف بريم، هي 3 اكس كاري موان 6 اكس بلس 2. باش نلقى اف سكوند غنعاود نديريفيها. شتي هاد دو بريم انا فرقتها، درت بريم هنا ودرت بريم هنا من اخر سكوند دو بريم. هيا لا ديريفي تاع 3 اكس كاري هي 6 اكس، ولا ديريفي تاع موان 6 اكس هي موان 6، ولا ديريفي تاع 2 هي 0. دوك الا لاحظتوا معايا هنا يقدر نفاكتوريزيو ب 6. مزيان. غنمشي ندير طابلو تسين تاع هاد اف سكوند. الور مزيان. دونك هنا غندير اف سكوند دو اكس اللي كتساوي 6
فاكتور تاع اكس موان زيرو. فوقاش هادي غتكون ايكالا زيرو؟ من اخر فوقاش غتكون ايكالا زيرو؟ غتكون ايكالا زيرو ملي يكون اكس موان زي ايكالا زيرو، من اخر ملي يكون اكس ايكالا ان. دونك الراسين تاع هادي راه هو ان. دونك سي اكس ايكالا ان غيكون هادشي ايكالا زيرو. ها هي مزيان. هادي بينوم بولينوم دوغري ا، كنديرو هنا لو سين تاع ا هو 6، لو سين تاع ا هنا مول لو سين تاع 6 هنا مول لو سين تاع 6. لو سين تاع 6 هو بلس ومول لو سين تاع 6 هو موان. مزيان. ردوا البال هنا، ماشي غنقول اف راه ستريكتومون لا، هنا راه ماشي درت، هنا راه علاش هنا استنتجت؟ لانني هنا درت لو سين تاع اف بريم. داك لو سين تاع اف بريم كيعطينا الفارياسيون تاع اف. هنا لو سين تاع اف سكوند، اف سكوند لو سين تاعها ما كيعطينيش لي فارياسيون، كيعطيني لا كونكافيتي، كيعطينا لا كونكافيتي. مزيان. دونك هنا غندير كونكافيتي دو سي اف. مزيان. كي دايره اف سكوند؟ كي دايره اف سكوند في هاد لانترفال هذا، في هاد لانترفال من الموال لانفيني لان، كي دايره اف سكوند راها نيجاتيف. دونك سي دو اف غادي يكون كونكاف، غادي يكون كونكاف. شنو هي كونكاف؟ كيشوف الفوق ولا لتحت؟ كيشوف لتحت. دونك سي دو اف غادي يكون كيشوف لتحت. مزيان. ونزيدو هنايا نديرو كونكاف. مزيان. هنايا كي دايره اف سكوند؟ اف سكوند راها بوزيتيف، بوزيتيف. شوفوا معايا لا بروبوزيسيون على لانترفال اي، الى هذا لانترفال اي في هذه الحاله هي 1 بلس لانفيني. كي دايره اف سكوند على 1 بلس لانفيني؟ بوزيتيف. دونك دابري لا بروبوزيسيون غادي يكون سي اف كونفيكس. شنو هي كونفيكس؟ هي هذه. دونك سي دو اف غيكون كيشوف الفوق. ونزيدو نكتبو، يقدر نكتبو هنا كونفيكس. مزيان. شوفوا معايا في البروبوزيسيون كي دايره اف سكوند؟ هنا اف سكوند، اف سكوند تاع واحد، اف سكوند تاع واحد. نمشي لهنا ونعوض بواحد، واحد ناقص واحد هي زيرو، 6 في زيرو هي زيرو. دونك اف سكوند تاع واحد هي زيرو. دونك اف سكوند راه كتانولا في واحد. واش كتغير لو سين؟ كتغير لو سين من الموال بلس. دونك هاد البوان هادي نفرق شويه هادشي. دونك هاد البوان هادي اش من بوان؟ نقدر نسميها ان. اشنو هو لابسيس تاعها؟ لابسيس تاعها هو اكس، هو واحد. وشنو هو الكوردوني تاعها؟ هو اف تاع واحد. مال هاد البوان هادي راه هي ان بوان دانفليكسيون. هادشي دابري لا بروبوزيسيون. علاش غتكون بوان دانفليكسيون؟ لان شوفوا معايا في لا بروبوزيسيون النقطه الثالثه، واحد الان تابسيس ا دو كوردوني اف دو ا. فوقاش غادي تكون بوان دانفليكسيون؟ سي سولمون سي الا كانت اف سكوند كتانولي في داك لا واش نخر وتكون شونج دو سين دو باغي دوطخ دو ان. من اخر هنا راه كتشونجي لو سين. دونك ديك البوان اللي هي سميتها انا ان دابسيس ان اي دو كوردوني ولا اي دوردوني اف دو ان مالها اي ان بوان دانفليكسيون. هادي راها بوان دانفليكسيون. دونك هادشي كامل هذا هو الجواب تاع السؤال 3 بادي من هنا. قالوا لنا في السؤال 3 ايتيدي لا كونكافيتي، حنا ايتيدينا لا كونكافيتي دو لا فونكسيون، وقالوا لنا ديتيرميني سي بوين دانفليكسيون. عندنا بوين دانفليكسيون وحده هي هاد الامات. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدم معكم ليتود تاع لي برونش انفيني. والله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.